عليكم متتبعي قناة كوثر الاستفادة. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كما كتشاهدوا اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم جميع الاسرار ديال الصغار باش ينجحوا معكم وتجيكم العقده معلكه، وخاصه للمبتدئات يعني وتجيكم الورقه مقرمشه. غادي ندوزو للمقادير. بالنسبه للكميه انا هنا دوبلت المقادير، غادي نخلي لكم في صندوق الوصف كميه ديال كيلو. عندي هنا 2 كيلو ديال الكاوكاو كما كتشوفوا، خرجتها على برا وطحنتها حتى تعلكات، يعني حتى كتحصلوا على عقده. عندي الزبده، من الاحسن تكون نوعيه جيده، زبده حيوانيه. عندي هنا نسلي كراميل. بالنسبه للقياس ديال الزبده عندي هنا تقريبا 3 ديال المعالق كبار ديال الزبده، لان هذيك ديال 100 غرام درت فيها 600 غرام ديال الزبده. بالنسبه للنسلي كراميل استعملت 4 ديال الملاعق كبار ديال نسلي كراميل، معلقه صغيره ديال القرفه. عندي مسكه الحره مدقوقه مع شويه السكر وقريصه د الملحه، وعندي مزهر اللي غادي نستعمل 2 ملاعق كبار د مزهر. وانتم الا بغيتوا تضيفوا على حساب الاحتياج من بعد، الى حسيتوا بالعقده خاصه مازال مزهر فغادي تضيفوا المزهر. فبالنسبه للنسلي كراميل صراحه كيعطي واحد اللوغو زوين مع كاوكاو في العقده، وكيخلي لينا التعليكه مده طويله في لي سيجار ديالنا اولا في البريوات، اي حاجه بغيتو تحضروا بهاد العقده فراه كيجي زوين، كيعطي واحد الاضافه زوينه. انا هنا كنخلط، وإلا بانت لي العقده مازال يعني خاصها مزهر راني كنزيد شويه بشويه، وانتم كتعلكوا حاولوا تدخلوا داك الزبده في العقده، حاولوا تخدموها مزيان حتى كتحصلوا على واحد العجينه اللي هي منسجمه ومتماسكه مع بعضياتها. صافي كنحبسوا يعني الدلك ديالنا. فانا هنا تقريبا استعملت نص كاس ديال المزهر، يعني بالكميه كامله اللي استعملتها حتى كنحصل كما كتشاهدوا هنا. كتجمع ليا العجينه، كتحصلوا على عجينه متماسكه وعلى هذا الشكل. صافي كنحبسوا العجينه ديالنا وكنوضعوها في واحد الكيس بلاستيكي ونمروا باش غادي نحضروها. عندي هنايا الورقه، فالقياس ديال الورقه قد يعني الورقه قد كاوكاو. عندنا 2 كيلو، عندي هنا انا 2 كيلو ديال الورقه. استعملتو كيلو غتستعملوا كيلو. انا جبت هنا هذه الورقه الكبيره غادي نقسمها على 8. الا عندكم الصغيره غتقسموها على 4. كما كتشوفوا قسمتها على 2 على النصف، ومن بعد عاوتاني على 4، ومن بعد على الثلث. يعني انا عندي الغرض غير بداك المثلث الصغير، كوش عندكم مثلث كبير كما كتشاهدوا تماما في الصوره. يعني هكا باش ديروا وحده فوق وحده باش يجيكم قد ما يجيكمش مثلث كبير ومثلث صغير. من بعد الا كانوا لك الجوانب قاصحين كتحاولوا تحيدوهم بالمقص، ووضعوا الكميه كامله في البلاستيكه باش ما تنشفش لكم الورقه وانتم كتحضروها. وكنخليو واحد الكميه قليله اللي غادي نحضروها، يعني مثلا هي شويه اللي غادي نحضروها حتى كنساليو كنبقاو نجبدوه من البلاستيك، لان كما كتعرفوا الورقه دغيا كتنشف. ومن الاحسن تاخذوا الورقه اللي كتكون طريه ما تكونش بايته ديال داك النهار. صافي انا كناخذ كاوكاو وناخذ حريبلات بحال هكا، وناخذ القياس اللي كيجيني مع داك المثلث. صافي كنبقى نعبر باش يجيوني قد وكنكمل بنفس الطريقه. وهاد الحريبل ديال الكاوكاو على حساب الحجم ديال المثلث اللي عندكم، لان كاين اللي غيستعمل ورقه صغيره راه ما غيجيش نفس المثلث ديال الورقه الكبيره. غادي تاخذوا واحد شويه وتعبروا على حساب الورقه، خليوا الجوانب فين غادي تطويو الورقه. صافي هذاك هو القياس. من بعد كتبقاو تعبروا به وحضروا يعني العقده ديالكم كامله على نفس القياس باش يجيوكم نفس القياس. يمكن لكم تحضروا واحد الكميه ديال العقده بحال هكا حريبلات وتغطيوهم باش ما ينشفش لكم كاوكاو، او لا في نفس الوقت نتوما كتحضروا هكا هاد حريبلات وانتم كتحضروا في نفس الوقت، ما كاينش مشكل. كما كتشاهدوا كنطلعوا الجوانب ديال الورقه وكنردوا ديك الجهه الاولى، ومن بعد كنروليو. غير حاولوا ما تزيروش يداكم فاش كتكوني الا زيرتوا فراه غادي تطرطق لكم لي سيجار في الزيت. حاولوا ملي تجمعوا هكا لويو، ولكن غير خفوا يديكم باش هكا ما يطرطقوش لكم. وفي نفس الوقت دوك الجنيبات حاولوا تغطيو كاوكاو، يعني الا بقاو معريين كاوكاو الا ما تغطاش مزيان من الجناب لويو عليه الورقه مزيان باش هكا ما يطرطقش لكم في الزيت. لانك الا بقى واحد شويه كاوكاو محلول فراه مع الزيت كيزيد يتحل وكيخرج داك الكاوكاو في الزيت، كتحرق لكم داك الزيت وكيولي لونه قهوي، وما ما غاديش يمكن لكم تقليو مازال في داك الزيت. داكشي علاش فاش تكونوا كتطلعوا الجناب حاولوا طلعوهم مزيان، خليو واحد ليسباس فين كتطلعوا الجناب ولويو هكا يديكم مرخوفين، وتبتوا بواحد شويه ديال الدقيق والماء يكون حداكم، بقاو تسدوا به. صافي وخليوهم حتى ينشفوا، ما تخافوا حتى شي حاجه ان شاء الله ما يطرطقوا لكم ما حتى شي حاجه. كما كتشوفوا معايا هنا فكنطلع الجناب وكنحاول نلوي الورقه ونغطي مزيان دوك الجوانب ونلوي وهكا نسد بالدقيق ونكمل بنفس الطريقه.
صافي انا هنايا ملي كملت هكا لي سيكار ديالي كنحاول نجمعهم بهاد الطريقه في واحد البلاطو ونخليهم ينشفوا. انا كنحضر الكميه اللي تبقات لي، وهذوك الاولين كنخليهم بوحديتهم حتى كنكمل الكميه كامله وكنبدا نقلي. يعني كديروا واحد حمام زيت، ديروا واحد الكميه اللي مهمه ديال الزيت باش هكا ما يتحرقوش ليكم، وكيطيبوا من الداخل الورقه وكيلقاو يعني الزيت فين كيتقلاو، ماشي كيكون شويه وما كيطيبش لنا الورقه مزيان. يقدروا يرطبوا ليكم. حاولوا ديروا واحد حمام زيت ويسخن الزيت، عطيوه حقه باش يسخن، ومن بعد ديروا لي سيكار ديالكم، صبقوا هذوك الاولين اللي ناشفين، ومن بعد النار ما تكونش مجهده بزاف باش يتحمروا لينا على خاطرهم وتجينا الورقه مقرمشه. من بعد ملي كنهزوهم هكا كنقطروهم مزيان من الزيت، ومن الاحسن يكون شي منديل اللي نمسحوا فيه يعني ديك الشبيكه من التحت اللي ديك الزيت كيتقطر لنا في العسل وما كيخليهمش يشربوا لنا داك العسل، والعسل يكون ثقيل. وكنديروهم من الاحسن يكون عندكم كميه كثيره د العسل باش هكا تقسموا، ديروا النص هنا والقليه الثانيه ديروها عاوتاني في اناء اخر د العسل. ومن الاحسن الا كانت متوفره عندكم العسل بكميه كثيره يعني حتى تكملوا وبيتوهم ليله كامله في العسل، فكيجيو شارب العسل وما يعني ما كينشفوش دغيا من العسل. يعني ديروهم في شبيكه ولا في شي كسكاس انهم يقطروا من داك العسل، ومن بعد خليهم حتى يبردوا عاد جمعوهم في لي بواط ديالكم، فكيجيو رائعين. عقده كتجي معلكه، تيجيو شاربين العسل، الورقه كتجي مقرمشه، كيبقاو عندكم مده طويله ونفس القرمشه. فكنتمنى انكم تجربوهم ان شاء الله ويعجبوكم، وما تنساوش تشاركوا معايا الاراء ديالكم في التعاليق. وبالصحه والراحه، وهذه هي النتيجه النهائيه، ورمضان مبارك سعيد.